Bon السلام عليكم جماعة. اليوم عندنا موضوع جديد نهضروا عليه، اللي هو موضوع تاع المحللين تاع البلاطوهات تاع الجزائر اللي راهم يهضروا ويخلطوا وخلاص، ما هم فاهمين فيها والو. يجي يهدر بالحق انا ما نشوفهمش، شي هي بال partage وكاع يوصلولك واحد الهداري وكاع، واحد الهداري راسك يضرك راسك يضرك، كي تسمع واحد يهدر ويقول لك انتوما كشعب ما تقدروش تهدروا. كيف ما نهدرش؟ نهدر انايا عندي الحق باه نهدر، عندي الحق وبالك عندي افضل منك كاع. تسيب صحفي يقول لك صحفي يخدم محلل تاعش تاع كرة قدم، كرة قدم. وش يتكلم على بعض اللاعبين اللي هما لاعبين كبار، ما لازمش يلعب هنا، ما لازمش يلعب هنا، لازم ديرو هنا، مدرب ذاك ناقص، مدرب ذاك مش ناقص. انت شي تعرف البالون نتايا؟ même انت كإعلامي كي تجي تهدر على ال football، انت قريت football؟ الصحفي عمره لا قرا بالون، الصحفي ما يقراش على البالون. انا نقول لك اعلام واتصال شي يقراو كاع قرايتهم غير فلسفه افلاطون وكاع. ما تجيش تقول لي انا يا راهو واش جاب هذه لهذه. ومن بعد انتم وليتو تفهموا في ال football، وليتو تهضرونا هضره من راسكم. كيما واحد قال لهم، اش قال لهم؟ قال لهم باللي، قال لهم الانجليز ما يعرفوش بالون. هذاك هاي هاي مالك، calmer روك شويه، كيف هذه كنت تهدر؟ قال لك الانجليز ما يعرفوش بالون. راك من نيتك ولا؟ كيف ما يعرفوش بالون؟ هذوك بالون خلق عندهم، هما صنعوا ال ballon، ballon هما صنعوها، هما صنعوه مدور. بالك كون صنعوه carré كون رانا نلعبوه carré. مالك الانجليز كون صنعوا البالو هكا، كون صنعوه carré، كون اليوم انت راك تصنع به carré، بصح هما صنعوه مدور، رانا نلعبو به مدور دروك. فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ بالو هذا فيه حسابات، ماشي غير واحد وهدر، ماشي غير واحد قبض البلاطون. انت كي راهي عندك القدرة راك قاعد في التلفزيون تهدر واش تبغي، انت كاع ما عندكش الحق تهدر على البالون. وراهم يجيبوا واحد معلق جديد اللي هو soi-disant لاعب football، هو لاعب football، لاعب في l'équipe nationale في واحد القناة، راه يخلط وخلاص، راه يلبز وصاي. اني كي نسمعو يهدر déjà هذا صاي، يعني من نبغي نتقيا. يهدر لهم على البالون، يهدر قال لهم حنايا الحقيقة منا. زيد اللي دوختني انا، اللي دوختني يا او دايرين تحليل تاع l'équipe nationale تاع من النمسا فرنسا. او شا قال لهم؟ شاه او بالتحليل تاع النمسا فرنسا يهدر لي على بيتكوفيتش. انت تحلل في مباراة النمسا فرنسا، عليك تهدر على الجزائر، يهدر على اللاعبين الجزائريين ويهدر، خلطها كاع، خلطها. يحلل في الماتش تاع فرنسا، تدخل في الجزائر ولا يهدر على الجزائر بيتكوفيتش. ومن بعد شا يجبد بالماضي، الناس لاصقه في بالماضي ولازم الجزائريين يسيبورتو الجزائر ما يسيبورتوش بالماضي. انت لا دخلت في مشى دخلك تحلل في ماتش تاع فرنسا مع، تحلل في ماتش تاع فرنسا مع النمسا، واش داك للمنتخب الجزائري؟ وتزيد تهدر فان على بالماضي، مدرب راح صاير، راه مدرب سابق راح، تجبد فيه في مباراة تحليلية تاع اليورو، مباراة النمسا فرنسا. هنايا مشي مخك يدير erreur، تهبل من راسك. او هذو محللين اي يهدر لك في الاورو، في حصة تاع اليورو، حصة تاع اليورو يهدر لك على المنتخب الجزائري، وراهم كل يوم يديروها، كل حصة تاع اورو جديدة يهضروا على المنتخب الجزائري ويهضروا على بالماضي. اما لك بالماضي انت كمريض بالماضي هذا، صايب الماضي تخليك في مخك ماكش قادر تقلعو من راسك. انت كون جات عندك شخصية جديدة، شخصية قادرة وقوية، بالماضي نحيته صايب تسمع به مستدر عليه. نتوما ملي مرضى نفسيا راكم باغيين الشعب ينساه ذراع. الشعب ما ينساهش خويا، هذا بنادم ما ينساهش الشعب هذا. علاش هذا بالماضي هذا مدرب كفء وعنده في راسو تكتيك كبير، انت ما تقدرش توصلو كاع في مخك، تقدرش توصل كاع شي كاين في راسو بنادم هذاك. سي جاب Coupe d'Afrique، Coupe d'Afrique جابها في 6 اشهر، نتوما راكم تدورونا فيها تاع تحضيرات ومدرب. déjà سبحت البارح فان هضروا البارح ولا البارح، هضروا على بيتكوفيتش، قال لك ما خلاولوش الوقت، كان لا وقت لا والو خويا. بالماضي جابها في 6 اشهر، كان لا وقت لا والو، خسر ماتش واحد مع البنين برك، جاب Coupe d'Afrique في 6 اشهر. But تاعو كان Coupe d'Afrique، قال نجيبها وجابها. نتوما راكم تقولوا لنا خلونا الوقت، ومن بعد ما تجيبوهاش. انا عارفين باللي مع التالي ما تجيبوهاش وما ديروا فيها والو، parce que فاشلين وفشلتوا من قبل، فشلتوا في عده لقاءات. انا نحسي 2017 خسرنا مع الزيمبابوي، خسرنا مع الزيمبابوي باحسن تشكيله مرت على الجزائر كاع، احسن من اللي دات Coupe d'Afrique وقيله كاع. فيها فوزي غولام والجماعه، فيها فوزي غولام، فيها بوقرة، كان فيها بسبعيني كان صغير، كان فيها سفيان فيغولي، كان فيها سفيان هني، كان فيها سليماني لديدان، وسوداني كان يطير، السوداني كان يطير football ثم يا حسراه. كان محرز صغير، محرز فيه اللي شكون يقبضوا، كان مبولحي صغير، الناس تطير football. جبتوا لنا اللي كان خسرنا مع الزيمبابوي. تونس ما عندهاش كاع équipe، ضربتنا بزوج حبات 2-0. تجي تهضر لي football انت دروك وتزيد حصه، اي حصة تاع اليورو اجماعه، هاي اي حصة تاع اليورو هذه، داير حصة تاع اليورو يهدر على بطوله اوروبا. شي يجبد؟ يجبد l'équipe nationale تاع الجزائر. اي الناس، اي تا واحد في راسو كاين حاجه. اي ما تجيش تقلع حالو انت بالسيفه، ما تجيش تقلع حالو انت بالسيف، ما تقلع حالوش بالسيفه. خلاص الناس ما بغاتكمش، ça y est تبغيك بالسيف. قال لك الا الحب ماشي بالسيفه، الا الحب ماشي بالسيف، ما كاينش اللي يبغيك بالسيف. سمحني، الناس الشعب، الناس بغاتو هذا الشعب، وهذا بالماضي جبتوها موراه وقلعتوه، ça y est نساوه. هذا مكانه، اخدم مع بيتكوفيتش تاعك وجيب لنا Coupe d'Afrique. سيدي حنايا رانا قارعوا ال Coupe d'Afrique، حنايا في المروك Coupe d'Afrique. انا ما تقول لي لا الوقت لا والو، اللي خدام خدام. سي جابها في 6 اشهر، في 6 اشهر، وكي درتو عليه كيما تلويتو عليه كيما الحنش، ما قدر يدير والو معاكم. ستاد تاع براقي يحوس يلعب فيه براقي، صابو محروث لعب فيه contre الصومال، صابو حرث ربح ب3. قلت له ما كاش طريقه لعب، système de jeu ما كاش. راح غلب السينيغال، système de jeu ما كاش. تعادلنا مع مصر، نائب بطل افريقيا، système de jeu ما كاش. اخويا انا هاي صنع لي انت ال système de jeu دوك انت راك فيها، تخدم لي système de jeu وانا نتفرج برك، ما نجي ضدك ما والو. وذي تاع راهم باغيين الجزائر تخسروا كاع، انتم اخترعتوها، انتم اخترعتوها. نقول لك علاه انتم اخترعتوها. المجرب يحكي. السلام عليكم.